استنى. امريكا دي منظر في الناس دول. امريكا دي منظرها وحشه قوي، وعايزين نرجع مصر. يعني البلد دي زباله، وام الزباله وارفع الزباله كمان. واللي جاب الموزز على امريكا، على كل الناس اللي جابت امريكا على طب هي الموزز مالها؟ بس الموزز الموزز قالت الادب والصبيان على نفسهم وقالت الادب. ربنا يطلع عين امريكا يا رب، ويشفف مصر يا رب، عشان مصر هي اللي جميله يا رب. ربنا يطلع يا رب. اما طب هي الموزز مالها مين؟ البنات مالهم ومال الموزز، والموزز مالهم ومال البنات؟ ولا انت لخبطتيني؟ الموضوع كله فيه ايه يا حبيبه؟ عايزين نمشي من امريكا دلوقتي. ليه؟ احنا مش عايزين الموزة دي خالص. مش عايزين حد تاني يجي لنا يودينا مصر. مصر دي محترمة. مصر دي ليها موز جامدة، بس مش زي امريكا كده. دي احلى من امريكا. لا بس الموزز في مصر تعبانين شويه في دماغهم. هنا الموزز مفتحين، ولا انت رايك ايه؟ دي خليها مفتحين ولا مقفلين. خليني انا في نفسي. خليني ان المنظر ده ما يجيش في امريكا تاني، او كان مش بيجي في امريكا. حبيبه، مين المنظر ده كله؟ عشان بيجي